كنجي عاود كنحسب لي دات او بليتو انفيرسي. شنو هما لي دات او بليتو انفيرسي؟ كنبدا بالعكس، يعني كنبدا من ليفينمون التالي كوم ايفينمون زيرو، يعني كنبدا من ليفينمون 5 بحال اللي هو ليفينمون زيرو. شنو كندير تي 5 ايكال زيرو، حيت قلنا غناخدوه هو ليفينمون زيرو، يعني كنعكسو الغيزو. ابخي عندنا تي 4 كتساوي هي تي 5 بلس 1، تي 5 هي 0 بلس 1 هي 1. عندنا تي 3 اللي هي تي 4 بلس 2، تي 4 هي 1 بلس 2 هي 3. عندنا تي 2 شنو قبل منها تي 4 غير تي 3، دونك كنديرو الماكس ديال تي 4 بلس 4 اولا تي 3 بلس 2 اللي كناخدو الكبيره فيهم، دونك تعطينا هي 5. عندي تي 1 قبل منها تي 5 و تي 3، دونك الماكس ديال تي 3 بلس 4 ها هي، اولا تي 5 بلس 6 كتساوي 7. هاد 6 هادو وهاد 4 وهادشي راهما لا دوغي اللي عطاونا في ليكزارسيس. تي 0 قبل منها تي 1 و تي 2، دونك تي 0 هي الماكس ديال تي 1 بلس 2 اولا تي 2 بلس 4 اللي كناخدو الكبيره فيهم 9. دونك كيبقى لنا نحسبو لي دات او بليتار باش نعمرو لي دات او بليتار. ديما كنبداو بالكبيره، يعني بلا دات او بليتو ديال ليفينمون التالي اللي لقينا اللي هي 9. لا دات او بليتو ديال هاد ليفينمون التالي اللي هو 5 هي 9، اللي كنقسمو منها لي دات او بليتو انفيرسي اللي لقينا. دونك كنحطو تي 5 كنديرو 9 ناقص 0. هاد 0 منين جبناها راه هي ديك تي 5 ديال الغيزو انفيرسي اللي لقينا، هي اللي حسبنا فاش درنا الكالكول ديال لي دات او بليتو انفيرسي. لقينا بلي تي 5 0، فاش قلنا بدينا بالعكس لقينا بلي تي 5 كتساوي 0. بوغ تي 4 هي 9، ديما كنخليو هذا كنخليو لا دات ماكسيمال ديال الغيزو، وكنقسم منها لي دات ديال الغيزو لي دات او بليتو انفيرسي اللي لقينا. دونك هي 9 ناقص 1. علاش 1؟ حيتاش تي 4 ديال الغيزو ديال لي دات انفيرسي هي كتساوي 1. تي 3 هي 9 ناقص 3 كتساوي 6، حيتاش لقينا في الغيزو فاش حسبنا لي دات انفيرسي لقينا بلي تي 3 كتساوي 3. تي 2 هي 9 ناقص 5 4. تي 1 هي 9 ناقص 7 2. تي 0 كتساوي 0. ديما خص تخرج تي 0 كتساوي 0 باش تعرفوا لي كالكول اللي كديروا راهم هما هادوك. دونك فاش كنلقاو هاد لي كالكول كنعمروا الغيزو، كنعمروا لي داتو بلوطار. عندي ديال تي 1 هي 2، ديال تي 2 هي 4، ديال تي 3 هي 6، ديال تي 4 هي 8، ديال تي 5 هي 9. دونك فوالا انا عمرت الغيزو ديال البيرت. دونك فوالا انا جاوبت على الكيسيون الاولى اللي هي كونستروي الغيزو ديال البيرت. ابخي غنشوفو كيسيون الثانيه اللي هي ديتيرميني لو شومان كريتيك الى انتربريتي. باش نلقاو لو شومان كريتيك كنحسبو لي مارش، كنحسبو لا مارش سيغتان اللي هي ام سي ايكال تي جي موان تي اي بريم موان تي اي جي. ها هي تي جي هي لا داتو بليتار كيكون عندنا واحد ليفينمون اي واحد ليفينمون جي، اولا واحد ليفينمون واحد وواحد ليفينمون جوج. شنو هي لا مارش سيغتان؟ هي لا دات او بليتو ديال ليفينمون جي موا لا دات او بليتار ديال ليفينمون اي موا لا دوغي اللي بيناتهم. La marche certain, on appelle marche certain les retards maximaux qu'on peut supporter le démarrage d'une opération sans perturber la date de réalisation au plateau de l'événement suivant. Et dans la marge libre, il y a TG moins TI moins TIJ, TG moins TI moins TIJ. La marge libre, il y a la fourchette de temps dans laquelle on peut décaler la date finale d'une activité sans risque de retarder la date de début au plateau des activités. Et la marge totale هي TG moins TI moins TG prime moins TI moins TIJ. La marge totale mesure le retard maximum qu'on peut apporter au démarrage d'une activité sans perturber la date finale. نشوفوا l'exercice ديالنا نابليكيو عليه هادشي شنو دابا. La marge certaine شنو هي TG moins TI prime moins TIJ. Pour l'activité A ها هي l'activité عندها l'événement 1 و 0. donc كنشوفو تي جي اللي هي هادي لا دات او بليتو ديال ليفينمون واحد اللي هي 2 موان تي اي بريم يعني لا دات او بليتار ديال ليفينمون 0 اللي هي 0 موان دي اي جي اللي هي 2 لا ديغي اللي بيناتهم هي 2 ناقص 0 ناقص 2 هي 0.
لا مارج ليبر شنو هي تي جي موان تي اي موان دي جي، يعني هي جوج موان زيرو موان دو هي زيرو. لا مارج توتال شنو هي تي جي بريم يعني هي جوج موان تي اي يعني جوج موان زيرو موان دو. فاش كيكونوا بحال بحال سا بوز با بروبليم هاد تي اي بريم و هاد تي جي، مي فاش كيكونوا مختلفين يعني فين كيوقع الفوت. يعني ردوا البال لهاد تي جي بريم و هاد تي اي. قلنا لا مارج توتال هي تي جي بريم يعني لا داتو بليتار ديال ليفينمون واحد موان تي اي لا داتو بليتو ديال ليفينمون زيرو موان لا ديغي لي بيناتهم اللي هي جوج كتعطينا زيرو. كنطبقو كنديرو نفس الحاجة على لي زوطخ اكتيفيتي، يعني على بي على سي على دي. كنلقاو بي زيرو كنلقاو سي زيرو كنلقاو دي زيرو. بوغ او شنو عندنا لا مارج سيغتان شنو هي تي جي يعني تسعود ناقص تي اي بريم اللي هي جوج ناقص ستة اللي هي لا ديغي، ما كتعطينيش زيرو كتعطيني واحد. بوغ لا مارج ليبر شنو كندير هي تي جي تسعود ناقص جوج ناقص ستة كتعطيني واحد. لا مارج سيغتان تي جي بريم هنا راه كاينه تسعود ناقص جوج ناقص ستة تعطيني واحد. دونك كاع لي زاكتيفيتي عندي كيساويو زيرو من غير او اللي كتساوي واحد. قلنا لو شومان كريتيك هما اللي كيكونوا فيه لي زاكتيفيتي كيساويو زيرو. لو شومان كريتيك سي لي سي لو شومان pour lequel toutes les marges sont nulles، يعني كاع هاد لي مارج كيساويو زيرو. فهاد لوكا ديالنا شنو هما هو ا بي سي دي اف جي اش، يعني كاع هاد لي زاكتيفيتي اللي لقينا لي مارج ديالهم كيساويو زيرو. خص كاع لي مارج ديالهم يكونوا كيساويو زيرو. الا كانت عندي مثلا هنا كتساوي واحد وهنا زيرو زيرو ممحسوباش. هنا مثلا في او عندنا كتساوي واحد واحد، يعني هاد او ما داخلاش في الشومان كريتيك حيتاش لي مارج ديالها مكيساويوش زيرو. كيعطينا كوم كيسيون فاش كيقولك لقى سميتو ديتيرمين شومان كريتيك، كيقولك لونغور ديال الشومان، لا لونغور ديال الشومان، لا لونغور اولا لو ديلي مينيمال ديال لا رياليزاسيون دو بروجي. شنو هو الديلي مينيمال ديال لا رياليزاسيون دو بروجي؟ هو مثلا قلنا شومان كريتيك هو ا بي سي دي اف جي اش، يعني الديلي مينيموم يقدر يكون مثلا هو جوج، يعني هو ا سي اف اش، يعني جوج زائد ربعة زائد جوج زائد واحد. التوتال ديال هاد الشومان هدا هو تسعود. مخصوش يكون كيفوت هاد لا دات و بليتو اللي لقينا ديال ليفينمون التالي. يقدر يكون هو ربعة زائد جوج زائد جوج زائد واحد غتعطيني هو تسعود. يقدر يكون هو بي زائد جوج يعني ربعة زائد ربعة زائد واحد غتعطيني هي تسعود. يقدر يكون هو ا زائد سي زائد اي زائد اش يعطيني هو تسعود. دونك لو ديلي مينيمال ديال لا رياليزاسيون دو بروجي هو تسعود. 2 بلس 4 بلس 2 بلس 1. دونك هذا هو الريزو دو بيرت. هذا هو ليكزارسيس ديال سيتي ان اكزارسيس ديال الريزو دو بيرت. اي ريزو دو بيرت اون فوا تفهموا لا ميثود ديالو نفس لي زيكزارسيس كيتعاود نفس لا ميثود كتعاود، يعني نفس لي زيكزارسيس كيتعاودوا. يعني اون فوا اللي صعيب هو انكم ديروا لا كونستركسيون ديال الريزو دو بيرت وما تلفوش في ديك لي داتو بليتو بليتار. ابار سا راه ساهل. يقولنا لاكتيفيتي او نابارتيان با او شومان كريتيك. علاش؟ حيتاش قلنا لقينا لي مارج ديالها كيساوي واحد، اي هاد لاكتيفيتي جينيرا ان روتار دو 6 جور.